ركسانا بتلاقي السلطان قاعد بغرفة إيما وبتحكي له كل شي بتعرفه عن تبديل الأولاد. زليخة بتشوف آيغول بالغرفة مع غولي خان. بعد تدخل وضغط من بيترو، نيفانت بيقبل يزوج أوسيب وآنا بالسجن. أكيم بيسلم جلاديش الرسالة اللي كان لازم يوصلها لآنا. جلاديش بيصير عنده علم بمخططات اسكندر وشو ناوي يعمل لحتى يهربها. لكان انت كنت عم تحاول انك تهرب البنت من الشرطة مشان تاخدها على تركيا وتبيعها بسوق العبيد. شكراً كثير لحضرتك لأنك جبتني على الحبس. ايه، وأنا كمان بتشكرك من قلبي، لأنه بتعرف لولاكن انتو ما كنا اجتمعنا أنا واسكندر. ايه عشو عم تضحكوا؟ شبكوا مثل الأولاد الصغار، نسيتوا إنه نحن هلأ بتحقيق؟ خلينا نكون جديين شوي. ايه أنا بس كان بدي أشرح خلصنا لحضرتك اسكتي، إنه ما بدي اسمع شي. انت كم بنت صرت اخذ من هون على تركيا؟ بس أنا ما أخذت ولا بنت من هون على تركيا. أنا بس إجيت لهون على روسيا مشان أدور على عروستي، وهلأ أنا وياها رجعنا اجتمعنا سوا. يعني اللي انت بدك تقوله الصبية آنا انت بتعرفها من قبل؟ شو؟ إيه أكيد بعرفها، نحن تعرفنا على بعض بتركيا بقصر السلطان. بقصر السلطان التركي. بقصر السلطان. استنى شوي، معقول تكون انت يعني بفهم منك انت السلطان؟ لا مو هيك القصة، بس هو لهلأ لساته وريث العرش التركي، بس حالياً انت وريث؟ وما تقول هالحكي رح يغير كل القضية. طولي بالك أنا، نحن كان لازم نحكي له كل شيء بالترتيب لأنه يمكن حضرة الضابط ما مصدقنا. أنا؟ لك شو عم تحكي؟ لا أكيد أنا مصدقك. بتعرف حضرتك أنا عن جد بكون ابنه للسلطان التركي، بس أبي ما كان حابب يعملني وريث للحكم لأنه كنت أحكي مع أمي المتوفية. اسكندر لا تحكي هيك، ما حدا رح يفهم شي. الفكرة هو ما كان يحاكي أمه المتوفية، هي كانت وحدة تانية بس نحن ما بنعرفها. شو يعني عم تضحكوا علي انتو؟ عزنزانة خدون هن الاثنين فورا. بس اسمعني حضرتك فورا. يلا تحركوا. استنى دقيقة، يلا روح. صدقني نحن عم نخبرك الحقيقة كلها، بس إذا مو مصدق اتأكد من الحكي اللي قلته. لو سمحت مندوب السفير. شو بدك؟ لا تواخذني، بعرف انه الوقت هلا ما مناسب لأحكي معك بهيك مواضيع، بس ما فيني أجل هالقصة لأنه في مواطن تركي موقوف عندي. ايه شو بو؟ عم يقول عن حاله انه ابنه للسلطان ووريث للعرش التركي ومن هالحكي الفاضي. وقلت لحالي بما انه حضرتك عنا ليش ما بتحاكي وهيك منتأكد انه اذا كان حكي مزبوط. وريث العرش التركي ما بيترك القصر تبعه بالمرة. بعدين هو شو بده يجي يساوي هون بروسيا؟ بس ما في مشكلة، أنا رح أشوف مين هالموقوف يلي عندك. وهذا هو المطلوب لو سمحت. تفضل. هذا هو، فيك تسأله. يوسف يا ريت تخبروا مين بكون أنا، وكمان تخليهم يطالعوها لأنا لأنه هي هلأ بتكون خطيبة ابنه للسلطان. المجهود يلي عم تعمله عن جد بيستاهل الاحترام يا حضرة الضابط. حضرتك مسكت واحد مجرم ومحتال، هو له فترة منيحة هربان من الشرطة التركية. عن جد؟ ايه طبعاً، وما ترك حدا ما انتحل شخصيته، وهلأ عامل حاله ابن السلطان. أنا قلت لك إنه محتال كبير. أنت مجنون، واحد كذاب ومحتال ومنافق. وأنا هيك توقعت من أول ما شفته. طيب
عندكن صلاحية تتعاملوا معه مثل ما بدكن، لأنه هذا الشخص كتير خطير، ولا يغرك إنه عمره صغير. إذا هيك نحن فهمنا كل شيء. تفضل معي يا حضرة من بعد إذنك تركني شوي معه. إيه أكيد، خود راحتك. أنا بالأخير رح تكون إلي، وأنت رح تموت بقلب هالسجن، والمرحوم أبوك السلطان ما رح يقدر يطالعك من هون. هالحكي مو مزبوط. انت واحد كذاب وابي لسه عايش. ابي لساته عايش. ابي لساته عايش. هو عايش. العيادة اللي عملتها عند حضرتك بالفندق صارت مشهورة هلأ بكل المدينة، لهيك صار عم يجي لعندي مرضى أكتر والأرباح عم تكتر. ايه مزبوط. بدك شي؟ لا. بدي أسألك من بعد إذنك ما عاد إجا يور ملاي؟ وانت شو بدك فيه؟ القصة إنه صار في بيناتنا سوء تفاهم، وأنا كنت بدي أقول له بكفيني سوء تفاهم واحد من حضرتك. عفواً، بس أنا ما فهمت عليكي. يسعد لي أوقاتك ليديا إيفانيفنا. اهلا وسهلا. عن إذنك. بتعرفي حضرتك إنه علاقتي منيحة مع الشرطة، لهيك عرفت معلومات يمكن تكون مهمة بالنسبة لحضرتك. ايه وليش جاي لعندي؟ بدك تخبرني شي؟ يعني أنا طول عمري كانت علاقتي منيحة معكن، بعدين أنا مو غريب عن العيلة. بتعرفي إنه أمك كانت كتير منيحة معي الله يرحمها، وحتى أبوكي كنا أنا وياه عم نشتغل سوا، بعدين صار سوء التفاهم بيناتنا أكيم بروكلوفيتش، بتوقع إنك جاي لتخبرني شي. طيب شو رأيك؟ اقعد ونحكي. اسمعي يا ليديا، بالمخفر في صبية محبوسة، وحسب ما فهمت إنه هي إلها علاقة بالفندق تبعكم. إيه أكيد. إيه بعرف. سرقت من عندي مبلغ كبير وما بعرف وين خبت المصاري. سرقت مبلغ كبير؟ إيه. هن رح يرحلوه على سجن المقاطعة، ولترجع بيكون مرق على الموضوع سنين طويلة. اسمعي مني، حرام يضلوا هدول المصاري هيك مخباين بشي محل. شو رأيك يعني إنه وأنا شو فيني أعمل؟ إذا أنت ما بتقدري أنا فيني أوصل لهم. إيه بس أنا ما فيني أعمل هيك شي بدون مقابل. طيب شو رأيك إذا أنا وعدتك إني أعطيك 10% من المبلغ؟ بدي 50%. لا. ليديا اسمعيني، بأقل من هيك أنا ما بحط إيدي بهالشغلة. بعدين فكري، لازم نلاقي حدا يخلي هالبنت تقبل تحكي، وإذا هالحدا ما قدر يخليها تحكي رح يطيروا المصاري. موافقة، رح أعطيك النص. إيه هيك ها؟ هذا التعاون اللي لازم يصير من زمان. يعني هلأ صار فينا نقول اتفقنا؟ اتفقنا. طالما هيك أنا رح روح فوراً على المخفر. سلامات. بالتوفيق لك. لازم اتشكرك لأنه بفضل حضرتك قدرنا نمسك مجرم خطير، بس عم يتصرف بطريقة غريبة وعم يقول عن حاله إنه هو بيكون ابنه للسلطان التركي.
وهي الصبية يلي اسمها أنا بتكون خطيبته، ليش عم تضحك؟ أنا ما توقعت توصل معه ليقول عن حاله ابن السلطان. أنا تأكدت من هالمعلومات. هو عم يكذب. هلأ بخصوص سميرنوفا، يمكن هي ما تقبل تعترف لأنكم حابسينها معه، بس إذا تركتوها تروح يمكن بيسهل عليكم التحقيق معه وبيطلع لكم مكافأة على هذا الشيء. إحساسي عم يقول إنه هذا الشاب ما شخص عادي. إحساسك ما خاب ولا مرة، بس بالتحقيق رح نعرف كل شيء. وأنا بعرف كتير منيح إنه هالولد في من وراه قصة، بس ما فيني طالع على الآنسة آنا حتى لو كان الهدف اسمع اعترافه. نفكر راح تقلك وين المصاري؟ هي ما راح تقلك. أكيد. من وين تعرف قصة المصاري؟ اللي مثلي بيعرفوا كل شيء، معقول يا جلاديش؟ بس صدقني هدول المصاري لو كانوا موجودين مع هي البنت كانت ما بتوفرون، بتدفع منهم لتطالع حالها. في سبب ورا هالشي مو مبين عليه يا حرامية. انت شو بدك؟ يا جلاديش، شو رأيك تعطيني هالبنت؟ أعطيك إياها. وشو بدها تكون الحجة؟ أول شيء أنت طالعها، وبعدين أنا بدبر راسي بشي طريقة. خلصنا، وهيك ما حدا رح يقرب منك. ما حدا رح يفكر يقرب من وحدة جربانة. جربانة؟ السفن بلشت تتحرك، لازم نروح على تركيا. ليش عم تقول عني جربانة؟ شو عملت بوشي؟ شو هاد؟ ما في داعي تخافي، هاد كله بيروح على المي. اوعك تقرب. حاولي ما تتحركي، لازم خلص شغلي. ليش هيك عم تعاملني؟ نحن ما كنا هيك من قبل. كنت تقلي إنك بتحبني. ولهلا لساتني بحبك، بس انت اللي بطلتي تحبيني. عكل هاد مو مهم، انت حامل بابني وهاد اهم شي. اذا بدك هالشي ولا لا، فانت رح تضلي معي وعلى طول. ما تحاولي تغيري قدرك، لأنك ما رح تقدري. عن إذنك. يا ست تعالي نوصلك لو سمحتي. شكراً، بس أنا بدي روح لحالي. مو حلوة بحقنا نتركك تمشي. تفضلي. بعدوا عني لو سمحتوا.
أحسن ما نادي للشرطي قال ليش لكم. بدك تجيبي الشرطة؟ لسه من شوي طلعتي من عندهم وانت التاني شبك، ليش عم تحكيها بأداب؟ إيه، مؤدب أنا. اسكتي. تطلعي على السريع، يلا خلصينا. تحرك ولا حرف. امشي يلا. مرحبا معالي. أنا بس كان بدي أسألك يا حضرة وريث السلطان التركي إذا عاجبك السجن عنا. السجن منيح وكتير عاجبني. عجبك؟ هلا خطيبتك ما عجبتها القعدة هون، اضطرينا من شوي نتركها. بتكون راحت لعند عريسها الحقيقي مندوب السفير التركي. خلينا نتفق أنا وياك على شغلة صغيرة. إذا أنت بتعترف بكل شيء عم تعمله الكل رح يكونوا مرتاحين. اسمع منيح شو بدي قلك. أنا بتكون خطيبتي أنا، وبالأخير أنا وياها رح نكون مع بعض. لساتك لهلأ شاب غبي، حريتها أهم بكتير منك ومشان هيك هلأ تركتك. لإمتى بدك تضل عم تكتر حكي؟ قول وجبتك. صحتين وهنا. أنا أخذت من عندك شوية مصاري مشان أقدر أدفع لك أجار الغرفة. رح أشتغل بقيمتهم، بوعدك أشتغل عندك لرجعهم. بهالحالة لازم تشتغلي كتير لتعوضيني. يعني شو؟ اسمعي مني، خليها تشتغل عندك لتعوضك. مو كنت ناوية توسعي شغلك؟ أنا رح أقول لهم يحرموكي طلعة من الفندق لحتى تعوضي كل المصاري أو ترجعيهم، عم تفهمي؟ يا سيد ليديا، ليش لا تحرميني اطلاع؟ بكل الأحوال أنا ما رح أهرب من هالمدينة، خطيبي قاعد هون. بسيطة، روحي على المطبخ وبلشي الشغل هنيك. أمرك. أنت عشو كنت عم تلمح؟ مين اللي قالك إني ناوية وسع شغلي وانزع سمعتي؟ غلط. هالشي بيجيب لك ربح أكتر ب3 مرات. ما بدي أسمع منك ولا فكرة. طيب خلص ليديا، روقي، مو قصدي سألك. هلأ هي الصبية رح تكون مفيدة إلنا بوقت تاني. خليها هالفترة عم تتسلى بالجليات، بعدين أنا وياكي منقرر شو بدنا نعمل معها. الحرس. تعرف شو بدك تحكي؟ ايه اكيد. لا تحكي ماريسا ولا حركة. وقفوا. انتوا مين؟ لوين رايحين؟ قصتهم حزينة، شوفت عينك. شوف، هذا التركي كان عايش بمدينة قسطنطينوف ومرته معه، وبعدين فجأة مرضت، وبعد عذاب ماتت. هاي هي؟ شو كان معها؟ أنا شو بيعرفني؟ حتى الدكتور احتار بحالتها. يمكن من هنيك مرضت من تركيا وجابت المرض لهون. هلا اخذينها على المينا، بده يروح يدفنها ببلدها. انتوا تعالوا شوفوها، بس ديروا بالكم، هالمرض بيعدي وكتير كمان. انتبهوا. ورجيني؟ يلا. اوف، شو هاد؟ دخيلك ما بدي انقعد بهالشي. تحركوا وخدها بسرعة من هون. حاضر، عن اذنكم. روح.
جاهز للعقوبة دينيس خانم. بتحمل المسؤولية. ما قدرت حافظ على الوريث. هاي مو مسؤوليتك، بس نحن بدنا نضل عم ندور عليه. هالشي أكيد يا خانم. وين ما كانوا خافينه أنا رح حاول لاقيه. ممتاز، بس هلأ لازم ناخد قرار. قرار شو؟ مولانا ميت ووريث العرش اختفى. ما في حدا عم بدير الإمبراطورية، وهيك وضع ما لازم يضل. أنا الوريثة الوحيدة الأقرب للحكم. حضرتك بدك تصيري الحاكمة؟ في عندك مانع؟ يا خانم، هالشي ضد العادات. الناس رح يحتجوا علينا. شو يعني؟ خايفين من احتجاجاتهم؟ وما بيخوفكن إنه فيني اتهمكم كلياتكم بخيانة الدولة؟ عاجبكن إنه ما يكون في حاكم؟ بس يا خانم، شريف باشا وعدنا يدور على الوريث ويلاقيه. خلينا نستنى كمان شوي. وشو رأي الصدر الأعظم بمثل هيك فكرة؟ أنا بعتقد بهي الحالة إنه اللي قاله رشيد باشا كتير معقول. ما في داعي للعجلة. الاحتجاجات ممكن تغرق البلد بالفوضى. خلينا ننطر لنشوف شو رح يصير. يلا اتركوني. أنا طلبت إنه الكل يروح. أنا باللي قلته هلأ كنت عم ساعدك. بعدين دينيس أنت ما فهمتيني منيح. دينيس؟ هي آخر مرة بتنادي لي باسمي. أنا هون مولاتك، عم تفهم؟ حاضر يا خانم، بس لو ما وافقت معهم كانوا رح يعرفوا إنه نحن متفقين سوا. نحن مو متفقين. انقلع. بتحب جيب لك الحرس لتطلع؟ وينه؟ لا تعلي صوتك، ابنك ليكو معي. كيف حملته؟ كنت مفكرتك قاسي وما في بقلبك رحمة. أنا بقدر أكون قاسي عند اللزوم. تعا حبيبي. لازم يتعلموا يحترموا السلطان. بيحترموه لأنه عادل، مو لأنه قاسي. شو عرفك بهالشي وانت حارسة حدود؟ أنا بعرف، لأنه زوجي زعيم الحرس وأبي كان زعيم كمان. حضرتك مفكر إنه قيادة حرس الحدود سهلة؟ هون كمان الطيبة والعدالة بيساعدوا بالحكم. كيف أنا كنت عايش بدون نصايحك؟ الطيبة والعدالة بيساعدوا بالحكم؟ لما تجولت بالليل بهالقصر وتسمعت شو عم يصير بغرفه المسكرة، عرفت شغلات بحياتي ما تخيلتها. وكيف قدرت تتمشى؟ مو معتبرينك ميت؟ بالقصر في ممرات سرية ما حدا بيعرفها غير السلطان، وانت هلأ ضروري تطلعي من القصر. ما بصير يحطوا ابن حارسة الحدود وريث السلطان. لا سمح الله إذا بصير معي شي ما بصير يقعدوا هذا الولد على عرش الإمبراطورية. أنا مو مصدقة إمتى أطلع منه. بتعرفي تلعبي شطرنج؟ لا. ليش؟ مو مشكلة، بس يرجع اسكندر بلعب أنا وياه. أنا في عندي ابن ذكي وهو بريء مثل هالطفل هاد. الله يحميه وين ما كان. بصراحة يا صديقي، أنا بهاي الفترة ماني خايف، لأنه ما في فايدة مني هلأ. دينيس خانم معصبة كتير علي ومو رضيانة تسمعني. بس يلي عم فكر فيه إنه يمكن ترجع تسمعك بعد ما تلاقي للوريث الضايع. ما بتوقع. الوريث الضايع هلا ما عاد يهم حدا فينا أبدا.
طيب شو بدنا نساوي؟ ما فينا نضل قاعدين هيك. من كل عقلك عم تسألني لي؟ أنا شخص خسر مكانته بإيده ومو عرفان يلاقي طريقة يرجع فيها اللي خسره. لا بقى ترجع تسألني هيك أسئلة مرة تانية. أنا هلأ طلعت براسي فكرة خطيرة، إذا بتسمح لي أقولها. تفضل احكي، ما بعتقد يكون في أسوأ من هيك. أنا بقدر روح على روسيا فوراً. وليش لا تروح؟ مشان دور على الوريث، لأنه المرضعة والولد بيكونوا سافروا لهنيك. ما قلت لك موضوع الوريث احترقت ورقته؟ لا مو هيك، ما فهمت علي. أنا بقدر إني دور عليه لفترة مو محددة ولا معروفة، يعني باخد وقتي وعلى أقل من مهلي. ودينيس خانم ما بتقدر تحكم الدولة قد ما بدها كمان بدون أي عائق. مو هذا اللي بدكم إياه؟ ايه كفي. ايه، وهي مرة يعني مزاجها بيتغير مثل ما بيتغير الطقس، ساعة شمس وساعة غيوم وفجأة بتشتي. وهيك بيكون كل هذا الشيء لصالحي أنا مو؟ طيب إمتى ناوي تروح تدور عليه؟ إمتى ما بتأمروا. بس شو؟ كنت بدي أطلب من حضرتك شغلة صغيرة، إذا بتتكرموا علي تعينوني السفير هنيك. السفر الطويل والمدة اللي رح أقضيها بهديك الدولة البربرية يمكن تفتح العيون علي، وما بدي حدا يعمل لي مشاكل. إذا هي الشغلة ما تاكل همها، أنا لساتني الصدر الأعظم. افحصه يا دكتور، ما بدي اياه يموت قبل تنفيذ حكم الإعدام. طيب أنا رح أفحصه، تركني بس لشوف وضعه. أكسانا ما إلها ذنب، هي ما بتعرف. شو ما بتعرف؟ أنا سمحت لهم يبدلوا الطفل. رومان شو عم تحكي؟ ابن أكسانا اللي بدلوه؟ أنت متأكد من هالقصة؟ مثل ما عم حاكيك، تعمد وبيكون اسمه نيكولاي. هذا مو سليمان. أكسانا ما إلها ذنب. معناها مشان هيك كانوا ناويين يعملوا وريث للعرش. إيه ماشي. حضرتك رح تساعدني؟ ايه أكيد رح ساعدك. لحظة، على السريع روح خبرها لدينيس خانم إنه أنا لازم أحكي معه بموضوع كتير بهمها. أنا في عندي خبر أنت لازم تعرفيه. صدقيني ما كنت لحيت عليكي لو ما الموضوع خطير، مشان هيك إجي. ولا كلمة ما تحكي قبل ما أسمح لك. روح وقف هنيك، أنا مو قدرانة أفتر رقبتي لعندك. ما عم صدق قديش في ناس ناكرين للجميل حوالي. تعمل كل شي مشانن وبتتعب حالك، بيقوموا بيرجعوا ببيعوك بلحظة. بهي معك حق. ما قلت لك ما تحكي إلا بإذني؟ خليك ساكت. شو جاية بدك تخبرني إنه فاطمة وأخيراً قدرت تتخلص من سليمان؟ بعدين ما بتعرف وين اختفى هذا الطفل؟ دينيس خانم بترجاك اسمعيني، هلأ مو كتير مهم نعرف وينه لهذا الولد، وبجوز أصلاً ما يكون هو يلي عم تدوري عليه. كيف معناه هو؟ أنا كنت عرفان، ما كان لازم بعد عيوني عن دينيس، بلكي هي اللي قتلته. متأكدة إنه رح يلاقوه للولد. هيك رأيك؟ كل شي بإرادة الله. قولي خان، ولا يهمك، بوعدك إني جيب لك ولد يحمل اسمك. انت شو عم تحكي؟ هلا وقته، ما عاد بدي اسمع هالحكي منك. ليش شو حكيت لحتى تنزعج؟ أي مرة بالدنيا بتحب يكون عندها ولد من زوجها وحبيب قلبها.
وسليمان بدك انساه يعني؟ أنا ما عم قلك لازم تنسى ابنك. قولي خان، القدر بيختبرنا أوقات، بس الحياة أكيد بدها تستمر. أنا هلأ لازم روح على القصر. مشان شو؟ بدي أشوف دينيس. لازم أعرف شو صار مع ابني. حتى لو كانت بتعرف شي ما رح تجيب لك سيرة. مو مشكلة حتى لو ما حكيت، أنا بعرف كيف أكشف كذبة. أنا ما عندي دليل على هذا الشيء، بس بتوقع إنه هي القصة حقيقية. الإنسان وهو عم بيهلوس ما بيكذب، وبيحكي أهم الأسرار اللي عنده. منيح يلي اجيت لعندي فوراً لتخبرني. مبسوطة مني؟ ايه، كل شي عم يمشي مثل ما بدي. بتمنى تسامحيني يا دينيس خانم، بس لحتى أكون صريح وواضح، نحن في عنا مشكلة صغيرة. شو هاي المشكلة؟ الهلوسة أوقات ما بتكون اعتراف، يعني ممكن تكون شوية صفحكي. وأنا من واجبي نبه حضرتك. هذا الشي ما بيهمني، أنا صرت أعرف هاي القصة وبعرف كيف لازم طورها. سليمان مو معروف هو ابن مين. وما حدا بيقدر يثبت العكس، مو هيك؟ وهلأ شو رح تعملي بخصوصي؟ بتمنى يكون حظي مثل حظ ساعي البريد اللي بيجيب أخبار حلوة. ترجع بتقعد بالزنزانة، هنيك في إلك فايدة أكتر. لحظة لو سمحتي، كيف يعني؟ أنت لساتك سجين ودكتور بالسجن، لازم تتشكرني لأني ما عدمتك، ولا أنت نسيت إنك اللي سممته لأخي؟ عالسجن. هيك لكان، هي عادتك، كل مرة بتعملي نفس الشيء يا خانوم. هالتصرف مو صاحب نوب، أنا عم حاول ساعدكن. اتركني، أنا دكتور محترم، كيف هيك بتعاملوني؟ اتركني عم قل لك، اتركني. تفضل. دينيس خانم. تفضل قولي خان، فوت. آسف على إزعاجك، بس كان لازم شوفك ضروري. اجيت لهون لتسأل إذا قدرنا نعرف وين بيكون ابنك؟ أنا بدي أعرف وينه. أنا يلي بعرفه إنه ما صار شي. بس أنا بعرف كل شيء، أنت كان بدك تتخلصي منه. مو مشكلة، يمكن صار لازم إني فتح لك عيونك. أنت ما في عندك ابن بالأساس قولي خان، أنت عم بتدور على شبح. ما تطلع فيني بهالطريقة هاي. زليخة ما جابت لك وريث للحكم، بس حضرتك شفتيها وهي مو بوعيها، وحتى وقت كانت عم تقول جابت بنت، هي جابت بنت؟ مو مشكلة، تعال معي. بصراحة أنا إجاني بنت، بعد ما كنت مفكرة حالي حامل بوريث السلطان، بس لما ولدت ما قدرت إني أطلع فيها بنوم. حسيت حالي بكرهها، مشان هيك الله عاقبني. أخذوا مني البنت وعطوني ولد تاني محلها. هذا الولد سليمان؟ طيب ومين أهله الحقيقيين للولد؟ أنا ما بعرف. ومين اللي كان ورا تبديلهم؟ قبل ميت هو اللي عمل كل شيء. دينيس خانم، أنا لازم أقبض عليه.
بوضع عليه، أنا ما رح أقول لك لا على هيك موضوع. زليخة، زليخة، مصيبتك هي مصيبتي. ما تخافي، طول ما نحن سوا رح نتجوزها. انت وين كنت لما كان هذا الوضع الصعب عم عيشه؟ كنت عم تتسلى مع هديك البنت. إذا بتريدي خلينا ننسى كل هاي القصص. أنا عن جد مو حابة أسمع أي شيء منك. اتركني. زليخة، هالمصيبة رح تقربنا أكتر، صدقيني. خلي جرحك تداوي لك يا أيقول، هي أشطر مني. زليخة، أنا مو طايقة أشوف وشك. يلا نقلع. تيموفي، أنا سمعت كل شيء. بدك مني شيء؟ طلبي اللي بدك إياه وأنا مستعد نفسه. تيموفي، أنا وين بنتي؟ شلون بدي لاقيها؟ حبيبي، شو يلي صاير؟ ليش كنت عم تعيط؟ زليخة كانت عم تحكي الحقيقة. هي جابت بنت ما جابت لي ولد. وانت صدقت هالشي؟ هي البنت أخدوها وحطوا لنا ولد تاني بدالها. قبل ميد اللي عمل هيك. شو؟ سليمان بعمره ما كان ابني. هلأ هي اعترفت بكل شي صار. قولي خان، هذا الشي من صالحك. انت هلأ الوريث الوحيد، وفيك ترجع تطالب بحقك بالعرش. هذا هو القرار بتعيينك. انت هلأ صرت السفير الرسمي تبعنا. ألف مبروك. شكراً على الثقة اللي منحتوني إياها. إن شاء الله أكون عند حسن ظنكم فيني يا باشا، مثل ما أنا دائماً. لكن مشان يكون كل شيء حسب الأصول، أنا رايح دور على الوريث فوراً. ايه، روح دور عليه منيح، بس ليك لا تستعجل. دور على مهلك. إيه، شيء أكيد طبعاً. كل شيء رح يكون مثل ما اتفقنا. شو القصة؟ انتوا كيف بتفوتوا هيك على مكتبي؟ العفو يا سيادة الصدر الأعظم، نحن جايين مشان ناخذ هذا الزلمة. أنا زلمة؟ تاخدوني؟ شو هالمسحة المو حلوة؟ أنت متهم بتبديل وريث العرش. تبديل وريث العرش؟ شو يعني هذا الكلام؟ بدل الطفل اللي جابته الست زليخة، هي جابت بنت. قبل ميد؟ انت ليش هيك عملت؟ أنا كنت يعني
أنا بصراحة كنت كتير خايف على حياة بنتها لزليخة، وفكرت بهي الطريقة بعد عن عيون العالم اللي عم يهددوها. ليش مين اللي كان عم يهددها؟ شو هاللعبة الغبية اللي كنت عم تلعبها؟ يلا خدوه من هون. ماشي ماشي. ما بدك دور لك ولا كلمة يا أبلميد، بكفي. تفضلوا. أنا ما رح أوصل للعرش. دينيس خانم ما بتطيقني، مثل المرحوم السلطان. لهيك ما تتفاجئي شي يوم إذا بعد ما شربت فنجان القهوة تلاقوني ميت بغرفتي. ايه، دينيس عندها سلطة كبيرة ورح تضل هيك طول ما العرش فاضي، وجوات القصر في ناس كتير قوايا، وكل يلي بدك إياه هو دعم لإلك لتوصل للعرش. الصدر الأعظم على الباب يا بيك، خليه يفوت. خليه يفوت. ما بدي إياه يشوفني. تفضل يا عمر باشا. أهلا وسهلا يا عمر باشا، تفضل. شو الموضوع؟ ليكني عم بسمعك. بالقصر عم يصير تغييرات مرة تانية، والفوضى صارت كتير كبيرة، وحجار الشطرنج مثل ما أنت بتعرف شغلتهم يغيروا محلاتهم. إيه أنا بعرف هالحكي. رح أحكي مباشرة. إذا حضرتك كنت ناوي تطالب العرش اللي هو من حقك مرة تانية، ففيك تعتمد علي.